السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي المترشحات والمترشحون لامتحان الوطني أحرار والرسميون مسلك علوم اقتصادية ومسلك التدبير المحاسباتي. إذا في هذا الفيديو بطبيعة الحال الرابع غادي نكملوا تصحيح امتحان المحاسبة. و pour les personnes اللي باقي ما تيليشارجاوش يعني لينونسي دو ليكزامان، اذا في لابارتي ديسكريبسيون غادي نتلقاو لو لين دو تيليشارجمون ديال لينونسي دو ليكزامان. اذا كيف ما شفتوا يعني الفيديوهات الاولى شرحتها بالفرنسيه، ولكن نزولا عند طلب يعني الكثير من يعني متتبعي ومتتبعات القناة، يعني رأيت أنني نشرح يعني التتمة ديال الامتحان بالدارجة. إذا قبل البدء في تتمة التصحيح أناشدكم بتفعيل اشتراككم، ووفقكم الله لنيل شهادة البكالوريا إن شاء الله. إذا لنبدأ على بركة الله. إذا توقفنا عند السؤال بطبيعة الحال السادس اللي كيقول B يعني compléter l'état des titres. Annexe numéro 4 page numéro 4. إذا بطبيعة الحال هذا هو يعني لو طابلو اللي كاين في لانكس نيميرو بطبيعة الحال 4. إذا وريتكم في الفيديو السابق كيفاش عمرنا لابارتي ديال لي تيتر دو بارتيسيباسيون، وكيفاش حسبنا لي بروفيزيون، وكيفاش حصلنا على لا ريبريز اللي هي 3200 بطبيعة الحال اللي بالاحمر. اذا في هذا الفيديو غادي نعمروا لا بارتي كي كونسيرن لي تي في بي، سيتادير لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. اذا pour les titres et valeurs de placement en l'année 2010 يعني في السنة 2010 on a une provision de 9600. إذا عندنا البروفيزيون في 2010 كتساوي 9600 و لو نومبر دي تي في بي يعني العدد ديال لي تي في بي شحال تيساوي 800. alors on aura une provision unitaire. يعني غادي نحسبوا الان شنو لا بروفيزيون يونيتير. اشنو كتعني البروفيزيون يونيتير؟ يعني البروفيزيون بالنسبه للتي في بي واحد. حنا شحال عندنا من تي في بي هنا؟ عندنا 800. اذا غنحسبوا البروفيزيون يونيتير يعني بور شاك تي في بي، يعني بالنسبه لونيتي وحده. دونك سي فاسيل، غنشدو 9600 ونقسموها على 800. اشنا هي 9600؟ 9600 هي لا بروفيزيون جلوبال، يعني لا بروفيزيون الاجماليه اللي كتخص لي تي في بي كاملين اللي العدد ديالهم 800. وبطبيعه الحال غنقسموا على 800 عطاتنا 12. اذا هذيك 12 درهم هي لا بروفيزيون يونيتير اللي كتخص كل تي في بي بطبيعه الحال واحده. اي بار سويت اذا وبالتالي لا بروفيزيون اون 2010 لا بروفيزيون في 2010 ديال لي تي في بي سي دي يعني ديال لي تي في بي اللي تباعوا اشنو غادي تساوي؟ غتساوي 300 في 12 اللي هي 3600. علاش؟ لان 300 هو عدد لي تي في بي اللي تباعوا في 12 قلنا هي البروفيزيون يونيتير يعني ديال تي في بي وحده كيف حسبناها، وبالتالي البروفيزيون ديال لي تي في بي سي دي غيكون هو 3600. اذا و 3600 بطبيعه الحال هي اللي غنحطوها هنا في لا بروفيزيون ديال 2010. راني حاطها باللون الاحمر بطبيعه الحال. الور نكملوا. دابا حنا حسبنا لا بروفيزيون ديال لي تي في بي سي دي. cette provision doit être annulée. اذا هاد البروفيزيون اللي هي 3600 خصنا نانيليوها، يعني خصها ما تبقاش. علاش خصها ما تبقاش في 2011؟ puisque
سي تي في بي سون سيدي، اذا هما تباعوا. اذا مادام تباعوا يعني كونطابلومون اشنو كنقولوا؟ لا بروفيزيون اي دوفوني سون اوبجي. اذا هذيك لا بروفيزيون اذا يعني ما بقاش عندها لوبجي، وبالتالي خصها يعني تانولا، خصنا نحيدوها بطبيعه الحال. ce qui va y avoir une reprise، وبالتالي باش نانوليوها خصنا نديرو une reprise avec un montant de 3600 بطبيعه الحال. دونك كيف ما كتشوفوا هنا في 2011 يعني ما عندناش لا بروفيزيون. علاش ما عندناش لا بروفيزيون؟ لان هادوك لي تي في بي تباعوا خرجوا. اذا لا بروفيزيون في 2011 ما بقاتش، ما يمكنش نديروا لا بروفيزيون ديال شي حاجه اللي تباعت. هذا علاش درت خط بالاحمر، وبالتالي لا بروفيزيون اللي دارت في 2010 خصها تحيد بطبيعه الحال. هذا علاش درنا ريبريز بطبيعه الحال ديال 3600. الان غنمروا لي تي في بي كونسيرفي، يعني اللي ما تباعوش. اذا لا بروفيزيون اون 2010 دي تي في بي كونسيرفي اشنو كتساوي؟ هي 500 في 12 اللي هي 6000. منين جبنا 500 هو العدد ديال لي تي في بي اللي بقاو ما تباعوش، لان العدد الكلي هو 800، تباعوا 300 اذا بقاو 500، وهذيك 500 غنضربوها في 12. 12 هي لا بروفيزيون اونيتير، يعني البروفيزيون ديال تي في بي واحد، وبالتالي 500 في 12 هي 6000. مي اون لاني 2011، ولكن في لاني 2011 اون ا ان كور اون سيت اني دو 520. اذا لو كور يعني بطبيعه الحال البري ديال تي في بي هو شحال؟ هو 520. هاد 520 يعني في 31 12 2011، يعني في السنه 2011. اي دونك سوكور يعني هاد البري ابيسي نقص مقارنه يعني بارابور او بري داشا يونيتير اللي هو 540. اذا نقص مقارنه مع ثمن الشراء باش شرينا نهار الاول هاد لي تي في بي اللي هو 540. وبالتالي il y aura alors une provision en 2011. اذا غتكون عندنا واحد البروفيزيون في 2011 اللي غتساوي اشنو؟ بين قوسين البري يونيتير ناقص لو كور فوا لو نومبر دي تي في بي كونسيرفي. اذا عندنا البري يونيتير هو 540، وعندنا لو كور بطبيعه الحال في 2011 هو 520. اذا 540 ناقص 520 في 500 غادي يعطينا 10000، و10000 هي بطبيعه الحال البروفيزيون اللي غتكون في 2011. وهاد البروفيزيون ديال 2011 غنقارنوها مع البروفيزيون ديال 2010. دونك اون كومبارون لي دو بروفيزيون ديال 2010 و 2011، اذا اون كونستات كنستنتجوا que celle de 2010 يعني لا بروفيزيون ديال 2010 est inférieure، يعني صغر من لا بروفيزيون ديال 2011. ومادام صغر غادي تكون عندنا اون دوتاسيون. هذيك لا دوتاسيون هي 10000 اللي هي البروفيزيون ديال 2011 ناقص بطبيعه الحال 6000 اللي هي البروفيزيون ديال 2010. غنحصلوا على 4000، و4000 هي الدوتاسيون اللي غادي تكون عندنا في 2011 بطبيعه الحال. هذا علاش الى لاحظتوا في السطر الاخير بور لي تي في بي كونسيرفي يعني لا دوتاسيون ها هي 4000 بطبيعه الحال. وكيفاش حصلنا على 4000؟ ها هي البروفيزيون في 2011 10000 والبروفيزيون في 2010 6000. درنا بطبيعه الحال الطرح باش حصلنا على 4000 اللي هي دوتاسيون بطبيعه الحال. اذا هكذا نكون قد ملأنا بطبيعه الحال لو طابلو اللي كاين في لانكس نيميرو 4 باج نيميرو 4 بطبيعه الحال. اذا السؤال الموالي اللي هو السابع
passer les écritures de régularisation relative à يعني غادي نكتبوا لي زيكريتور يعني الكتابات اللي متعلقه باش بلي كريونس كليون يعني القروض اللي دارت لونتربريز على لي كليون ديالها و لي تيتر وبطبيعه الحال لي بروفيزيون بور ريسك اي شارج واخيرا بطبيعه الحال غنجاوبوا على لا كيسيون دي اللي هي شارج اي برودوي جوستيفيي وغادي نطلب منا اننا نجوستيفيو باغ لي كالكول. اذا فوالا ها لي زيكريتور كونطابل. اذا بالنسبه لي زيكريتور كونطابل غنبداو بلي زيكريتور دو ريغولاريزاسيون ريلاتيف او كريونس كليون. اذا بطبيعه الحال اول حاجه عندنا بطبيعه الحال 58,000 اللي هي يعني دوتاسيون ديال 2011 بطبيعه الحال. اذا الدوتاسيون ديال ليكزيرسيس 2011 اللي كتخص يعني البروفيزيون على لي كليون ديال لونتربريز كتساوي 58,000. واللي ما عرفش كيفاش حسبنا 58,000 يشوف الفيديوهات السابقه بطبيعه الحال راني شرحت كيفاش حصلنا على لا بروفيزيون 58,000. وللاشاره البروفيزيون ديما كتكون اور تاكس بطبيعه الحال. اذا هكذا كنديروا ليكريتور. اذا عندنا الكونت الاول 6196. اذا دوتاسيون ديكسبلواتاسيون او بي بي يعني دي يعني او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركولون. اذا بطبيعه الحال هذه سيت شارج بطبيعه الحال اللي هي شارج ديكسبلواتاسيون لحقاش باديه ب 61. وبطبيعه الحال اون كونتر بارتي يعني في المقابل كنكريديتيو ان كونت اللي هو 39 42 اللي كيخص البروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كليون اي كونت غاتاشي بطبيعه الحال. اذا هكذا دائما الدوتاسيون ديال البروفيزيون اللي كتخص لي كليون كتكون هكذا. يعني كنستعملوا ان كونت 39 42 اللي هو كيكون فلاكسيف سيركولون وكنستعملوا ان كونت 61 96 اللي هو سيتين شارج ديكسبلواتاسيون بطبيعه الحال. بالنسبه لليكريتور الثانيه هنا دائما في لا بارتي كليون ولكن هنا ما عندناش اون دوتاسيون عندنا اون ريبريز. في اون ريبريز الكونت 39 42 اللي تكريديتا في الدوتاسيون هنا العكس غادي ديبيتا في لا ريبريز. وكتلاحظوا بدينا به هو الاول 39 42 بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كليون اي كونت غاتاشي. وهنا الكونت اللي غادي يتكريديتا هو الكونت ريبريز سور provision pour dépréciation de l'actif circulant اللي هو سي ان برودوي ديكسبلواتاسيون نيميرو ديالو 71 96. وما تنساوش لي ليبيلي لان مهمين. في الاول درنا دوتاسيون دو ليكزيرسيس 2011 في التالي غنديرو ريبريز دو ليكزيرسيس 2011 بطبيعه الحال. غنمروا ليكريتور لا تروازيام اكريتور. اذا هاد ليكريتور كتخص بطبيعه الحال لا بيرت اللي دارت على الكليون ناديه. اذا ملي كتكون عندنا اون بيرت بطبيعه الحال اذا هنا استعملنا 61 82. علاش استعملنا 61 82 لحقاش ديجا اون ا كونستيتيي ان بروفيزيون سور ناديه. كون مثلا هذيك لا بيرت كانت بوغ لا بروميير فوا وحنا ما مدايرينش بروفيزيون عليها كنستعملوا ان اوتر كونت اللي هو بادي بال 65 غيكون اون شارج نون كورونت اللي هي بيرت دوفونو اي ريكوفرابل. هنا لا استعملنا ال 61 82 اللي هو بيرت سور كريونس اي ريكوفرابل. وفي المقابل كنستعملوا كذلك ايطا تي في فاكتوري اللي هي 44 55 اللي كاينه في الباسيف سيركولون.
وفي المقابل كنكريديتيو لو كونت 34 24 اللي هو كليون دوتو او ليتيجيو بطبيعه الحال. اذا ب 112 800 وفي المقابل عندنا 94000 اللي هي لا بيرت اور تاكس و 8800 اللي هي تي في. والتي في بلس المونطون اور تاكس غتعطينا 112 و800 اللي هو تي تي سي، يعني تو تاكس كومبريز. بالنسبه ليكريتور المواليه عندنا بطبيعه الحال reclassement de la créance sur client سلمى. اذا بطبيعه الحال سلمى بطبيعه الحال اون دوا بطبيعه الحال لا ريكلاسي. والريكلاسمون ديالها كيكون هكذا، سي تري سامبل. يعني كنكريديتيو لو كونت 34 21 اللي هو كليون، لحقاش ديجا حنا مسجلين عليها الكريدي ديالنا. وفي المقابل لحقاش ملي كنكريديتيو هاد الكونت راه اون لو سولد كنسولديوه، وفي المقابل كنعوضوه بالكونت كليون دوتو او ليتيجيو و لو ميم مونطون اللي هو 174000. وللاشاره هاد المونطون 174000 راه تي تي سي. اذا الان غنمروا ليكريتور المواليه اللي هي عندها علاقه بلي تيتر. اذا كذلك في لي تيتر لي تي بي، لي تيتر دو بارتيسيباسيون و لي تي في بي راه حسبنا لي دوتاسيون اي لي ريبريز. بالنسبه ليكريتور الاولى سي اون ريبريز سور لي تي بي. اذا لو مونطون اللي صبنا هو 3200. اذا هذيك 3200 كنديبيتيو بها ان كونت اللي هو بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تيتر دو بارتيسيباسيون اللي هو 29 51 اللي كاين في لا كلاس 2 بطبيعه الحال. وفي المقابل نكريديتيو ان كونت اللي هو 73 92 اللي هو سي ان برودوي فينانسي، لحقاش لي تيتر دو بارتيسيباسيون سو سون بطبيعه الحال دي زيموبيليزاسيون اللي هما فينانسيير. هذا علاش كنستعملوا في الريبريز لو كونت 73 92. بالنسبه للكريتور المواليه عندنا ان دوتاسيون اللي كتخص لي تي في بي. اذا ليكريتور ديالها بطبيعه الحال هكذا، وحسبناها بانها كتساوي 4000. اذا غادي نديبيتيو ان كونت اللي هو 93 94 اللي هو ان كونت يعني دو شارج ديكسبلواتاسيون، عفوا ماشي شارج ديكسبلواتاسيون، عفوا سي اون شارج فينانسيير لانها باديه ب 93 94 اللي هي دوتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تيتر اي فالور دو بلاسمون. وفي المقابل on va créditer un compte اللي هو 39 50 provision pour dépréciation des TVP. اذا هكذا ليكريتور ديال الدوتاسيون بالنسبه لي تي في بي. وفي المقابل الا كانت عندنا ريبريز ديال لي تي في بي، عندنا اون ريبريز ديال 3600 ليكريتور كتكون هكذا. هذاك الكونت 39 50 اللي كريديتيناه في الدوتاسيون هنا في لا ريبريز كنديبيتيوه، يعني لانفيرس. واشنو اللي كنكريديتيو؟ كنكريديتيو ان كونت اللي هو 73 94 اللي هو ان برودوي فينانسي بطبيعه الحال اللي سميتو ريبريز سور بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تيتر اي فالور دو بلاسمون. وبالنسبه يعني ليكريتور الاخيره هي ليكريتور ديال لا سيسيون، يعني البيع ديال هذوك لي 300 تي في بي. اذا عندنا في المقابل لا بنك اللي يعني كريديت عفوا ديبيتيناها ب 155767.5. كذلك لي سيرفيس بانكير لان البنك خلصناها عطيناها لا كوميسيون ديالها اللي كنحسبوها في 61 47 سيتين شارج ديكسبلوطاسيون سميتها سيرفيس بانكير. وبطبيعه الحال هذوك لي سيرفيس بانكير كنطبقوا عليهم تي في اللي هي ايطا تي في ريكوبيرابل سور لي شارج اللي الكونت ديالها 34 55 2 بطبيعه الحال. اذا عندنا
1575 اللي هما لي سيرفيس بونكير، تي في اللي حسبنا عليهم 157.5، وبطبيعة الحال لي تي في بي المونطون ديالهم هو 162,000، يعني باش شريناهم من النهار الاول. وكنشدوا هذيك 162,000 وكنقصوها من 155,767.5، وكنقصوا منها 1575، وكنقصوا منها التي في اللي هي 157.5، غنحصلوا على 4500. اذا هذيك 4500 بطبيعه الحال هي اللي حنا يعني لونتربريز ضاعت فيها، اللي غاديه تقيدها كوم ان شارج يعني فينونسيير، اللي هي 63 85 اللي كتسمى شارج نت سور سيسيون دي تي في بي. وبطبيعة الحال في الفيديو يعني الموالي غنوريكم كيفاش حسبنا هاد يعني لي مونطون. اذا الى ذلك الحين لا تنسوا يعني تفعيل اشتراككم بطبيعة الحال لتشجيعي على انتاج المزيد من الفيديوهات. وبطبيعة الحال راه غادي نكملوا يعني باقي الفيديوهات باش نكملوا التصحيح ديال هاد الامتحان. إذا أعيد لا تنسوا تفعيل اشتراككم، ووفقكم الله لنيل شهادة البكالوريا إن شاء الله.